عسلامة العباد الكل. نسمى اسكندروزية دو ممبر من لاسوسياسيون اللي تعرفوا العباد الكل جات باش نحكيو لكم على ليفينمون اللي باش يصير بروشينمون في كافي سينما اميلكار في المنار اسمه تو ايتيميت كوسبلاي. Alors, بالنسبة l'événement هذا c'est une compétition de conception de cosplay pur et dur. معناتها ماهيش حاجة كيف ما اللي نعرفوها في العادة. ce sera pas un show sur scène. بالنسبة حاجة اوريجينال. حاجة اوريجينال voilà exactement. Ce sera une sorte d'émission télé-réalité, c'est-à-dire que les participants باش يعملوا من الأول casting, on va choisir les concurrents اللي باش يشاركوا في الكونكور بيتو وفي أول الشهر les concurrents يختاروا معناتها يختاروا البيرسوناج اللي باش يخدموا عليه في وسط الشهر نزوروهم نعملوا دي فيديو على الخدمه نتاعهم نعملوا دي فيديو يقدموا رواحهم فيهم اكسيتيرا pour constituer un petit montage لنهار ليميسيون. في اخر الشهر نتلموا الناس الكل هنا لي بارتيسيبون يتعداو ان ان قدام جوري والجوري هذاك معناتها يشوف خدمتهم هما بيدهم يحكيوا على خدمتهم كيفاش صارت يسالوهم يجاوبوهم اكزاكتومون. وفي اخر ليميسيون نعملوا الشوا نتاع المترشحين للطور اللي بعده. Pour le système de qualification, باش يصير كاستينغ لو 22 لو 23 لو 24 باش تلقاو لي ديتاي في الباج نتاع ليفينمون. باش نختاروا منهم 16 بارتيسيبون. 16 بارتيسيبون هذوما هما باش يشاركوا في ليميسيون. لو بروميير تور 16 باش نختاروا باش يطلعوا 8 7 باش يختارهم الجوري معناها اكثر عباد نوتيهم. الويتيام باش يختاروا البوبليك باش يصير فوت في سيغ بلاس. الفوت نتاع اللي باش يحضروا البوبليك اللي باش يحضر سيغ بلاس باش تحسب كوم دي فوت. والعباد باش تتفرج اون ليني باش تفوتي تقعد 3 جور تفوتي الفوت نتاعهم باش تحسب كوم فوت عادي معناها. والاكبر فوت فيهم الكل هو اللي باش يترشح اللي بعده اون طونك 8 بيرسون. مي باش يقعد اون روتار على خاطر يقعد يستنى 3 جور الاخراني باش يبدا يختار البيرسوناج نتاعو اللي باش يعملها واللي باش يبدا يصنع دونك il aura une pénalité de 3 jours par rapport للصحاب مش شهر كامل نتاع الخدمه تقعد شهر هي دونك il aura 3 jours de pénalité خاطر هو الاخراني يقعد معناها يبدا مخر. هذا بالنسبه للتور الاول. وبالنسبه للتور الاخرين بالنسبه للتور الثاني باش يصير نفس البرانسيب باش يطلعوا 3 الكاتريام كيف باش يصير عليه فوت من البوبليك كيك سوا اللي باش يحضر واللي باش يتفرج اون ليني. الدومي فينال والفينال باش يختاروه جوري معناها باش يختاروا مش باش يشارك في البوبليك. وبالنسبه للجوري il sera composé de 4 personnes. 3 اللي باش يحضروا شاك ايميسيون باش يقعدوا فيكس. والرابع اللي هو ان انفيتي دونور اللي يكون ارتيست يا صحفي معروف بوبولير. فوالا دونك لي تيم كل تور باش يكون فما تيم معين. في كل تيم فما نعطيو شوا نتاع 8 بيرسوناج باش يختار كل بارتيسيبون باش يختار بيرسوناج معين يعملها الشهر هذاك كامل. نجموا سولون لو تيم شوازي بيان سور نجموا كل زوز عباد يختاروا نفس البيرسوناج. ما تقلقش على خاطر احنا مش باش نقارنوا بين دو كوسبلاير باش نقارنوا بين الكوسبلاي اللي تعمل يعني نجم ما هو يعمل معناها يلبس الكوسبلاي هذاك والبيرسوناج الاصلانيه معناها اللي في الانمي باغ اكزومبل ولا في جو فيديو. D'où le nom de Ultimate Cosplay, مش cosplayer. Donc le but هوني c'est que le cosmaker يتقرب الماكسيموم للبيرسوناج d'origine. Pas forcément باش تلبسوا الكوسبلاي pas forcément باش تخدموا ان كوسبلاي كامل معناتها selon le thème. ينجم يكون ما نعرفش انا جوست باش تعمل البارتي الوطنيه ولا جوست البارتي الفوقانيه نتاع كوسبلاي ولا تنجم تكون موديليزاسيون نتاع بيروك ولا حاجه هكا. دونك تسخا ان تيم معين ومن كل تيم اون بروبوز 8 بروبوزيسيون
وكل عبد يختار بروبوزيسيون معينه نجم اكس واي يختاروا نفس الحكايه ما تقلقش دونك احنا معناها والجوري باش تختار الجوري باش يركز على الريسومبلونس بين البيرسوناج برينسيبال البيرسوناج دوريجين اي الخدمه نتاع الكوسميكر في حد ذاته صحيح وبالنسبه للبري نتاع الغانيون الفيناليست فما حاجه محترمه ياسر c'est-à-dire que le gagnant il aura un Dremel cosplayer professionnel باش تعجبهم على الاخر باش يكون عنده un Dremel و لي زاكسيسوار نتاعو ان كيت معناتها كامل و ان هيت جان كيف زاد بالكيت نتاعو وطبقه نتاع وربله دونك حاجه انتريسونت برشا بالنسبه للي كوسبلاير اللي عندنا الكل دونك بور ريزومي باش تصير ليميسيون اون ستريمينغ لهنا وبعديك باش تتحط سور لا شين يوتيوب للبارتي ريبلاي سي تو فو فما دي تيم وكل بارتيسيبون باش يختار لي تيم حسب في يختار بيرسوناج في كل تيم في كل تور لازم يخدم شهر كامل باش يخلط يكمل صحيح البارتي هذيك لي دو تور الاولانيين باش البوبليك باش يختاروا شكون الاخراني باش يطلع مع البقيه لي دو تور الاخرانيين جوست الجوري باش تختار لي غانيون فوالا il faut aussi noter que les thèmes ماهمش مربوطين ببعضهم c'est-à-dire que ماناش باش ناخذوا ان بيرسوناج و on le décortique sur 4 thèmes تنجم تخدم ما نعرفش انا باغ اكزومبل على السيف نتاع زابوزا في التيم الاول في التيم الثاني تنجم تلقى روحك تخدم على موديليزاسيون دو بيروك نتاع مثلا ان بيرسوناج من انيمي اخر جمله مثلا ولا بيرسوناج نتاع جيسبر كو حكينا في كل شيء اذا كان عندكم اسئله ولا اذا كان عندكم اي حاجه تحبوا تستفسروها تبعثوا لنا ميساج على الباج فوالا ميرسي بوكو اي ا تري بيانتو